بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة فمن وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم رحمة فمن ينصرني إذا فريق منهم بربهم يشركون إذا هم بربهم إذا فريق منهم بربهم يشركون. الثاني بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون حسبك صدق الله العظيم সর সান ছাপ্পা নম্বর 477 এক নম্বর 78 بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليه بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم ما قصصنا عليه وكلم الله ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم ما قصصنا عليك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك